على سلامتكم ومرحبا بكم الناس الكل، مازلنا في بني خيار. اليوم حبيت نوريكم بيان اخر في بني خيار باش تاخذوا فكرة على بني خيار. به عندنا الدوبلكس هذايا هما زوز بجنب بعضهم لاصقين، اما كل واحد وحده انديبوندون في تيتر بلو بيان سور. كل حاجه باش تلقى اونطري نتاعو وحده، فهمتني؟ اللي على اليمين ديجا فوندو، قاعد اللي على اليسار مازال لهنا. هاك تشوفوا الامبلاسمون، فهمتني؟ هذه الحومه، حومه مزيانه برشا. كالم الكيس يبعد كيلكو متر، معناها من هنا حكاية 20 متر. وهذا دوبلكس، اجا نشوفوه من داخل زيدو تاخدو فكرة. هذا لونطري برينسيبال، هذا باب الدار. هذه جاردان، جاردان صغيرة. هذا ابري دو فوتور، بورت الكتريك. مش نستحق معناها تهبط تحل باب الدنيا مطر ولا حاجة، ديريكت من نص الكهرباء تنجم تحل باب كلا روحك. هذا اون بورت كويزين. هذه جاردان، وهذه من تالي عندك ان بتي سباس بوغ ان باربيكيو ولا حاجة هكا. لي دو دوبلكس كاريمون انديبوندون، كل واحد على روحه. باهي اجا تو نشوفوه من داخل. باهي نبداو لونطري برينسيبال باش نوخر باش نشوف بلوتي. هذا الباب ما نعرفش في الفيديو واش بيه يظهر لي الكلينات يضوي من فوق، اما سينو هو اللي الجو بيه. باهي هذا لونطري كولوار، الدار فيها شوفاج سونترال الكل، الانستالاسيون كاميرا وكليماتيزور وكل شيء. اللي ديال متعدين والانستالاسيون متعديه، جوست لي كونسول يركبوا. باهي هذه ان بتي سالدو للضياف كذا، ميجيش يدخل للدار لوسط الدار. باهي سانيتير هي فيها كل بريمي شوا، كل شيء مخدوم قدام. الدار هذه جامي تسكنت، واضحين؟ باهي بتي بلاكار. هذا صالون، شوفوا فيه هذا كل الصالون. الدار هذه مخدومة كلها اون ستونينغ، معناها حاجة لوكس، مش باش تلقى معناها حاجات مخدومين هكاكا برا، مزيانة برشا. باهي جوست شوية اقعدوا معايا نحللكم ستار باش تشوفوا الفيو من داخل. باش نخدم شوية خاطر فما شي كونتر جور، سينو ترجع في الفيديو ترجع ضاوية مليك. هذا الصالون تحفونه. باهي شفنا الصالون كيفاش، عندنا اون كوزين انتيغري في وسط الصالون. الدار هذه موديرن على الاخر. انا الباب هذا يحل على التراس اللي من برا. بون سينو هو مسكر تو، نجيب نحلو بعد نوريكم. هذا الجردة اللي كنا فيها. هذه الانستالاسيون تاع الكليماتيزور، كل شيء متعدي فيها. الدار مزيانة برشا. هذا شتما اللوطا الكل. نطلعو فوق في الدروج، بخومييغ ايتاج نوريكم باش مازال فما الدروج مخدومين بالرخام تالا. لي سبوت في الضو محلاهم، كيما قلت لكم شوفاج سونترال، لوميير محلاها. انا جيتها في الليل عجبتني برشا، اللوميير محطوطة رياداسيون كولور موجودة فيها مزيانة برشا. هذه شامبر للصغار الأولانية نبداو بها. فيها الفيو سور مير ديجا كان نشوفو، تشوفو بلدا ولا. هذه بيت اثنين ثانية، تنجمو تعملوها بيت للضياف مثلا، ولا معاش عندو صغار يجي يحط
يتصرف كيما يحبوها. هذه سال دو نتاع البريمير ايتاج، فيها كابين دو دوش سانيتير ميوت، حاجة باهية، بريمي شوا كل شيء. اوكي هذا ان سويت. لي دريسينغ موجودين، باش تبقى تستحق تعمل حتى شي تزيد فيها، جوست تجيب دبشك وتسكن على روحك. هذا سويت بلافون. نحملو لكم كل شيء بجوست مش ما باهي. سينون هذا كنا نشوفو فيه بريمير ايتاج، فيه 3 بيوت كومبلي سويت وفيه سالدو. اوكي باهي نطلعو تو دوزيام ايتاج. باهي هذا دوزيام ايتاج، فيه في سور مير بيان سور. هذه سويت كبير برشا، مثلا تنجم منعرفش تعملو ضياف زادا كيف حلوة برشا. فيه اون سال دو، فيه ان غران تيراس. شوفو مع بعضنا. هذا التيراس تاعو. الشودير هذيا باش يركب فيها ان بورت الومنيوم باش تتغطى هذا الكل، مش باش يقعد، ويعطيك فيو على بني خير الكل. وهو هاوت البحر كان نشوفو فيه معناها ا متر، ماهوش بعيد، هاكا البحر. اوكي حمى حلوة برشا، كالم ديجا معروفة في بني خير البلاصة هذيا. نهبطو اللوطة. بيان سور كان تحبوا تسألونا تزيدو تسألونا على حاجة تبعتولنا ميساج سور فيسبوك، ولا تكلمونا على النمرو 26 233 185. كل شيء مخدوم اون بروميي شوا. كان فما حاجة تزيدو تعرفوها تنجمو تبعثولي الكومونتير تو. البلاصة هذه سي امين، مدام اماني سامحني، البلاصة هذه في بني خيار طريق البحر، تبعد ابيبري 200 متر على البحر، ماهيش بعيدة. احنا تو هابطين. كنت حاب نزيد نوريكم حاجة في الابارتمون، تنجمو تبعثولي ميساج بيان سور ولا ان كومونتير نزيد نوريكم باش تحبوا. عندي لي فوتو نتاعها زاد انا شنو نبعثلكم لي فوتو. هذه هي الكوزين ايكيبي. الدوبلكس هذا فيه تيتر بلو، معناها حتى كي تحب تشري مثلا اون كاو مش تحق تاخو مثلا ان كريدي بانكير ولا حاجة ما يقلقوكش معناها حتى شيء، حتى تعرف الأمور القانونية واضحة 10/10. وتوا مبقالي كي نقولكم بسلامة وفي الأمان. باش تتواصلوا معنا معليك نكلمنا على 72 387 208 ولا على باج فيسبوك انستغرام يوتيوب كزعيمات قربة، ولا على الايميل متاعنا كزعيمات جروب قربة @gmail.com.